سورة القلم مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. القلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. إن لك لاجرا غير ممنون. إنك لعلى خلق عظيم. تبصر ويبصرون أيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وأعلم بالمهتدين. لا تطع المكذبين. دوا لو تدهن فيدهنون. لا تطع كل هلاف مهين هماز مشاء بنميم ناع للخير معتد أثيم كل بعد ذلك زنيم كان ذا مال وبنين. تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين نسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة. أقسموا ليصرمنها مسبحين لا يستثنون. طاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. أصبحت صريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. انطلقوا وهم يتخافتون لا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. غدوا على حرد قادرين. ما رأوها قالوا إنا لضالون. نحن محرومون ولوستهم ألم أكن لكم لولا تسبحون. قالوا سبحان ربنا إن كنا ظالمين. قبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. فربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. ذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر كانوا يعلمون. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. ونجعل المسلمين كالمجرمين. لكم كيف تحكمون. لكم كتاب فيه تدرسون. إن لكم فيه لما تخيرون. لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة. إن لكم لما تحكمون. هم أيهم بذلك زعيم. لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. ثم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. قد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. ذرني ومن يكذب بهذا الحديث يستدرجهم من حيث لا يعلمون. أملي لهم إن كيدي متين. تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. وعندهم الغيب فهم يكتبون.
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت نادى وهو مكتوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالأراء وهو مذموم اجتباه ربه فجعله من الصالحين يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون ما هو إلا ذكر للعالمين صدق الله العظيم.